البداية بالفقرة الصحية مع ضيفنا لهذا الصباح الدكتور موسى قوادر. صباح الخير دكتور. صباح الخير. صباح الخير. إذن دكتور موسى قوادر طبيب عام ومختص في الصحة العمومية، نتحدث اليوم عن السعال عند الأطفال، وهو مشكلة صحية شائعة كثيرا وتزداد انتشارا خلال هذه الفترة تزامنا مع التقلبات الجوية وخلال فصل الشتاء. على ماذا تدل أعراض السعال عند الأطفال؟ بسم الله الرحمن الرحيم. صحيح في هذه الفترة هذه الشتوية يكثر فيها هذا السعال هذا، ولا سيما عند الأطفال. وللتذكير فإن السعال هذا ما هوش مرض في حد ذاته، إنه عرض من الأعراض لعدة أمراض اللي تقدر تبينها هذا السعال هذا، اللي يعني منه الكبار ولا سيما الأطفال في هذه المرحلة. عفوا، الأطفال لأن المناعة نتاعهم تكون شوية ناقصة بارابور للإنسان الكبير، ولهذا يعني طرقنا اليوم الموضوع هذا خاصة في إطار يعني الوقاية ولا العلاج من هذه الظاهرة هذه عند الأطفال، لأنها السعال كما ذكرت هو يعني عرض من الأعراض يدل على مرض ما، وقدر يكون هذا المرض هذا خفيف مثلا الزكام، وقدر يكون يعني يدل على مرض اللي يكون ربما أخطر من هذا. ولهذا يعني حبينا نطرقوا لهذا الموضوع هذا باش نشوفوا كل اللي يعني الإشكاليات اللي ولا الأمراض والأسباب اللي تقدر تؤدي إلى هذا السعال هذا، وما هي التدابير كما تفضلتي اللي نقدروا نديروها. نعم. طيب، قبل الحديث عن التدابير والإجراءات الوقائية الواجب اتخاذها للوقاية من مشكلة السعال عند الأطفال خصوصا خلال هذه الفترة من السنة وفصل الشتاء، لو نتحدث عن أسباب وعوامل حدوث السعال عند الأطفال. هو السعال يعني بصفة عامة هو رد فعل، تقريبا نقدر نقولوا ستان ريفلكس. لماذا؟ لأن السعال الإنسان يسعل باش يخرج الإفرازات اللي موجودة في الشعب التنفسية لي سيكريسيون برونشيك، وربما يكون ثاني عملية نتاع الدفاع نتاع الجهاز التنفسي في حالة يعني وقوع جسم خارجي عن الجسم نتاع الانسان، اجسام خارجيه ديكور اترونجي اللي يقدروا يدخلوا غبار ولا اشياء واحده اخرى. السعال هذا باش يخرج هذوك الاشياء سواء الافرازات ولا ديكور اترونجي يعني الاجسام الخارجيه. و الشيء اللي يميز هذا انه في بعض الاحيان ما لازمش نحبسوا السعال، راح نطرقوا لها من بعد، لان رانا نقولوا هي في بعض الاحيان عمليه الدفاع نتاع الجسم على نفسه. السعال كاينين زوج انواع من جانب يعني الحدوث نتاعو. كاين السعال الحاد وكاين السعال المزمن. كاين اللي سعال يسعل عنده يومين ولا 3 ايام، وكاين الطفل اللي يسعل عنده مده كبيره، الفرق بيناتهم كبير. ومن جهه واحده اخرى كاين زوج انواع ثاني تاع السعال، السعال الجاف والسعال الرطب، يعني لا تو ساش الى تو غراس. السعال الرطب يعني لا تو غراس هي اللي كنت نتكلم عليها دركا. يعني تعاون الطفل ولا تعاون مام الانسان الكبير باش يخرج الافرازات، على خاطر كي يكون الانسان عنده التهاب في القصبات الهوائيه نتاعو في لي برونش نتاعو راح يكون افرازات لداخل، وهذوك الافرازات راح يثقلوا على الرئتين نتاعو، ويعني رايحين يصعبوا شويه من عمليه التنفس. ولهذا الانسان يعني بعمليه لا بدون شعور يسعل باش يخرج هذوك الافرازات. وفي هذه الحاله هذه السعال
راهو مليح للإنسان لأنه راه يعاون فيه باش يخرج الإفرازات. أما السعال الجاف يعني لا تو سيش، هذا ناتج عن التهاب في القصبات الهوائية والشعاب الهوائية لي برونشيول، يكون فيه التهاب، وهذا الالتهاب هذا هو اللي يؤدي إلى السعال، لأن كي يكون التهاب راح يكون انتفاخ داخل القصبة الهوائية، وهذاك الانتفاخ هذاك الجسم تاع الإنسان يحسه كأنه جسم خارجي، ان كور اترونجي. دونك رد الفعل نتاع الجسم تاع الانسان راح يدير السعال هذاك، ولكن لهنا تكون فيه شغل دوره مفرغه. كاين الانتفاخ، الانسان يسعل باش يخرج الانتفاخ هذاك، كي يسعل راح يدير عليه تهيج، يعني اون اريتاسيون اللي تجي تقوي هذاك الانتفاخ، والانتفاخ يقوي السعال، والسعال يقوي الانتفاخ الى غير ذلك. لهنا مليح يداور السعال باش يحب ياخذ الادويه اللي تحب السعال. اما كي يكون السعال رطب يعني لا تو غراس، مليحه للانسان باش يخرج في انتظار معالجه السبب، لان كما تفضلنا السعال ماهوش مرض، عنده دائما سبب اللي لازم نحوسوا عليه باش نلحقوا العلاج نتاع الطفل. نعم دكتور، من بين أنواع السعال التي ذكرتها الآن وشرحتها وفصلت فيها، هل يمكن أن تكون البعض من هذه الأنواع دلالة على وجود مرض خطير أو داء خطير، أو قد تؤدي إلى مضاعفات خطيرة؟ نعم. هي على كل حال دائما في كل الأحوال هي دلالة على وجود مرض. قادر يكون كما قلت في الأول مرض بسيط، قادر يكون مرض خطير. من بين الأمراض يعني اللي نقدروا نذكروها اللي تأثر على الطفل، كاين اللي شائعين واللي موجودين بكثرة، هو الزكام ولا الانفلونزا. الزكام باش نبسطوا الامور، الزكام هو لو والانفلونزا هي لا غريب، على خاطر كاين فرق بين لو ولا غريب. الانفلونزا يعني لا غريب هي اخطر من الزكام. الزكام يكون فيه انسداد الانف، يكون فيه سيلان الانف، يكون فيه العطس، تكون فيه حمى قليله. اما الانفلونزا لان كلا الحالتين يؤديهم فيروس. الفيروس نتاع الريوم هما فيروسات على كل حال، لي رينو فيروس، والانفلونزا اللي تؤدي الفيروس تاع الانفلونزا. بالنسبه للانفلونزا يكون الامور شويه يعني ما نقدرش نقول اخطر، ولكن تكون ثقيله شويه، لان زياده على الاعراض اللي في الريوم زيد عليها حمى كبيره، زيد عليها الصداع، زيد عليها ربما التقيؤ، زيد عليها آلام في العضلات. هذه كامل تؤدي إلى السعال، سواء من جانب الزكام ولا من جانب الانفلونزا. من جهة واحدة أخرى كاين مثلا الأطفال اللي عندهم لي فيجيتاسيون، يعني عندهم النغانغ كما يسموهم بالعامية، ثاني يقدروا يؤدوا إلى السعال. الأطفال اللي عنده التهاب في اللوزتين يؤدي إلى السعال. وكاين مرض اللي حتى احنا الأطباء ما ننتبهولوش، ويقدر يؤدي إلى السعال ولا يؤدي إلى أشياء واحدة أخرى، ولكن ما ننتبهولوش، هو التهاب الأذنين. التهاب الأذنين عند الطفل لازم دائما يكون في البال نتاعنا، لأنه تقول هذه المشكلة الصحية قد تهملها الكثير من الأمهات. نعم نعم، التهاب الأذنين موجود بكثرة عند الأطفال. والشيء اللي حبيت نأكد عليه يعني بالنسبة للالتهاب تاع الأذنين، مثلا هنا راح يعطي سعال. الانسان كي يخمم هكذا يعني بديهيا يقول لك واش جاب اذنه للسعال تاعو. السعال دائما نخموا على الصدر تاع الانسان، ولكن التهاب الاذنين يقدر يمد السعال. التهاب الاذنين يقدر يمد عند الطفل سورتو، يقدر يمد حتى الاسهال.
ربما الام تدي الطفل تاعها للطبيب، تقول له عنده اسهال، احنا نخمو دائما على الجهاز الهضمي، ولكن ربما تكون هذا كاين التهاب الجيوب نتاع التنفس لا سينوزيت، هذا ثاني يقدر يؤدي الى سعال، ويقدر يؤدي الى سعال يعني مزمن. الحساسيه التنفسيه مهمه بزاف. الطفل اللي تكون عنده حساسيه تنفسيه كي تكون كاينه الرطوبه، ولا كي يكون كاين الغبار، ولا ربما الشعر تاع الحيوانات الاليفه، ولا سيما القطط نتاع الطيور اللي يربيوهم، الخمله نتاع الصوف، هذو كامل كي يستنشقهم الطفل اللي تكون عنده الحساسيه التنفسيه راح يؤدي به الى سعال. كاينين امور واحده اخرى. عند الرضيع ربما يكون عنده ارتجاع المعده. الرضيع لما يرضع الحليب هذا قادر يعاود يخرجه ويدخل له في القصبة الهوائية، يؤدي إلى سعال. لازم ثاني الأمهات والأطباء تاع الأطفال يعني يدركوا هذا الأمر هذا، لأن يعني من العادات نتاع الأمهات كي ترضع الطفل احنا نقولوا تقرعوا، تحطوه في موضع يكون واقف باش الغازات هذوك اللي بلعهم يعاودوا يخرجوا، ما يخرجوش معاهم الحليب، لانه اذا كان خرج وعاود دخل القصبه الهوائيه راح يؤدي مباشره الى السعال. وكاين امر واحد اخر اللي يهم الاطفال بصفه خاصه، احنا نقول لهم لي كور اترونجي، يعني الاجسام الغريبه عن الجسم، ولا سيما مثلا بعض الالعاب اللي يلعبوا بها يحطها في فمه، ربما يقدر يبلعها. اذا كان بلعها وهبطت مع البلعم او ما فيهاش مشكل راح تخرج مع الفضلات تاعو عافاكم الله. ولكن اذا كان دخلت في القصبه الهوائيه راح تؤدي الى التهاب والى سعال والى حمى، وربما يكون فيه تعفن، وربما تكون يعني حاجه خطيره بزاف. ولا سيما بالنسبه للاطفال اللي ياكلوا الفول السوداني، الكاكاو، يعني هذا معروف كثير عند الاطفال. الكاكاو كي يبلعوا ربما يفوت في القصبة الهوائية. ولهذا السبب هذا الأطباء بصفة عامة كي يكون الطفل صغير ما يعطولوش الأقراص، نعطيولو السيرو، نعطيولو الدواء عن طريق الشرب، لأن الطفل ما يعرفش يبلع مليح، ربما كي يجي يبلعو يعقبوا في القصبة الهوائية ويؤدي له إلى هذه الأشياء اللي كنا نتكلموا عليها، سواء من جانب يعني يجب حتى مراقبة نوعية الأكل ونوعية النمط الغذائي للأطفال. هذاك في الوسمو، ولكن ما نعطيولوش اشياء اللي مازال ما يعرفش يبلعها. مثلا الطفل الصغير تعطي له الكوكا، ولا تخليه يلعب بالعدس، ولا اللعاب، حاجه صغيره اللي يقدر يبلعها وتقدر تفوت له في القصبه الهوائيه نتاعو. نذكروا ثاني من الاسباب اللي تقدر تدير عند الطفل هو الحصبه، بوحمرون يؤدي الى حمى، الى خروج حبوب في الجسم تاع الطفل، والى سعال وسيلان تاع النيف، سيلان تاع العيون. هذا ثاني لازم نكونوا نخموا فيه في حالة السعال إذا كان ماهوش واسمها الحصبة، يعني بوحمرون. كاين الأمراض اللي شوية أخطر، مثلا ما لازمش ننساو باللي مثلا المرض مزمن وخطير ومعدي، مرض السل اللي يقدر يكون يعاني منه الطفل. كان مرض واحد اخر اللي يؤدي الى السعال، سعال حاد
ولكن بفضل اللقاحات، بفضل الاشياء هذه، راه يعني انقرض تقريبا هي لا كوكلوش، يعني السعال الديكي عند الطفل. هذا ثاني خطير بزاف على الصحه نتاع الطفل. ومن بين الاشياء الاخرى هي اللي نأكدوا عليها بصفه عامه هذو الاشياء اللي ذكرناهم، ولكن ما ننساوش خليته في الاخير ان هذا السعال هذا قادر يكون سبب وقادر يكون نتيجه لمرض، هو مرض الربو. مرض الربو، الطفل مثلا اذا كان عنده حساسيه تنفسيه وما يعالجهاش كما لازم الحال، رايح ربما يقدر يؤديه الى مرض الربو. ولا الانسان الطفل اللي يكون عنده ديجا مرض الربو في الازمات، يعني في الكريز تاع لازم، راح يكون عنده سعال، يكون عنده ضيق تاع التنفس، ولا سيما السعال. دونك ما ننساوش هذه الظاهره هذه نتاع الربو. نعم. طيب دكتور، في هذه النقطة نتوقف. ربما تأثير السعال عند الأطفال، هذه المشكلة الصحية، يكون تأثيرها أكبر عند الذين يعانون من بعض الأمراض التنفسية، مثل الذين يعانون من مرض الربو أو الحساسية كما ذكرت دكتور. نعم، هذا يعني شيء بديهي، لأن الإنسان الطفل اللي يكون عنده، بشكل نتكلموا على الطفل وهو يعني نقدروا نعتبروها حتى عند الانسان الكبير. الانسان اللي يكون عنده امراض تنفسيه معناها الجهاز التنفسي نتاعو يكون ضعيف، والرئتين نتاعو يكون ضعاف. دونك اي حاجه اللي تقدر تهدي الى السعال ولا الى التهاب في القصبات الهوائيه، ولا نسينا ما ذكرناش لا برونشيت ولا لا بنوموني، على خاطر كاين يكون التهاب في القصبات، ولكن كاين يكون التهاب في الرئه هي نفسها. دونك الرئه كي تكون مريضه ويزيد عليها حاجه، هذه راح ياثر على الطفل بصفه يعني اكثر. ومن تاثيرات الطفل اللي يكون عنده السعال وربما مرض مزمن، حتى الطفل اللي يكون عنده زكام صغير رايح يسعل بزاف، راح تكون عنده الحمى راح تفشلو، يكون عنده ضعف الشهيه نتاعو تنقص، دونك ما ياكلش مليح، من جراء الحمى ومن جراء السعال ينقص النوم نتاعو. لما ينقص النوم، هذه الاشياء هذو تؤدي الى الضعف نتاع الطفل عنده حمى وما ياكلش مليح وما يرقدش مليح ويعاني من السعال، لخاطر السعال حتى ثاني السعال يزيد يتعبوا. هذو 4 امور ولا 5 كي تتراكم عليه راح يكون في حاله ضعف، وهذه حالة الضعف هذه راح تؤدي به إلى الغياب المدرسي، تؤدي به إلى ربما يعني تؤثر على التحصيل الدراسي للطفل وعلى نشاطاته اليومية كامل، نشاطات اليومية كامل، على خاطر الطفل معروف بالنشاط تاعو، ولكن كي يكون مريض ولا يكون في الحالة هذه يروح له النشاط، تشوف فيه حاكم يعني مكان وبدون نشاط. طيب دكتور، أكيد هناك أنواع عديدة من العلاجات وعلاجات متعددة يصفها الأطباء والمختصون لهذه الفئة من الأطفال الذين يعانون من سعال متواصل ومن أنواع مختلفة من السعال التي ذكرتها في بداية حديثك دكتور. طيب ما هي أبرز هذه العلاجات؟ هو يعني في الحديث العلاج هو سهل. المشكل في السعال عند الطفل هو معرفة يعني المصدر تاع السعال، لأن العلاج هو علاج كما تكلمنا في الأول. السعال ماهوش مرض، السعال هو عرض من الأعراض اللي تكون يعني تابعة لمرض ما، ولهذا العلاج هو علاج نتاع المرض ولا نتاع السبب اللي راه مؤدي الى هذا السعال هذا.
سواء يعني يعني عن طريق مضادات حيويه لي زونتيبيوتيك، ولا مضادات الحمى لي زونتيبيريتيك، ولا ربما نقدروا نوصلوا حتى لكورتيكويد، ولا مثلا في حاله الربو لايروسول، ولا حتى في بعض الاحيان حتى الطفل يتحتم عليه يدخل المستشفى باش يعالج من المرض هذا. وكل كل يعني مرض يكون عنده علاج خاص، لان الحمى يعني تكون برك عرض من الاعراض اللي تدل على هذا المرض هذا. دونك كل مرض، كل طفل اللي يسعل عنده علاج خاص حسب المصدر نتاع السعال تاعو. نعم، لكن دكتور خلال هذه الفترة من السنة وخلال فصل الشتاء وهذا البرد هذه الأيام، ربما الأطفال قد يتعرضون إلى بعض الأمراض الموسمية وقد يصابون بسعال متواصل. هنا ما هي أهم الإجراءات والتدابير الوقائية الواجب على الأمهات اتخاذها خلال هذه الفترة؟ هي في الحقيقة دائما كيكون هكذا السعال، احنا في بداية الأمر دائما نخمو على الشيء البسيط. قال مثلا الزكام في بعض الأحيان كيكون الطفل يعني بصحة جيدة، ربما بدون بدون أدوية يومين أو 3 أيام راح يتعافى. ولكن كيكون السعال يعني طول، ولا يكون مصحوب بأعراض واحدة أخرى، مثلا مصحوب بحمى ولا آلام بطنية ولا تقيؤ عافاكم الله، ولا يكون طفل يعني يفقد الحيوية نتاعو. في هذاك الوقت لازم استشارة طبيب الأطفال، لأن ربما كما ذكرت في الأول يكونوا أسباب اللي ما نقدروش نخموا عليهم بديهيا. مثلا كما كنت نقول التهاب الأذنين، ما تجيكش في بالك باللي راه يسعل لأنه عنده التهاب في الأذنين، ولهذا لازم الاستشارة الطبية واجبة، ولا سيما إذا كان السعال دام يعني مدة شوية طويلة. في هذه النقطة دكتور، متى يجب التوجه مباشرة إلى الطبيب؟ متى يجب اللجوء إلى استشارة طبية؟ هذه هي ما هي أهم الأعراض التي يمكن ملاحظتها حتى تتوجه الأم فورا إلى استشارة طبية؟ هي الاستشارة الطبية أولا كما ذكرت دركا إذا كان طولة السعال، إذا كان طول. ثانيا إذا كان مع السعال هذا ظهروا أعراض واحدة أخرى، مثلا مرض الربو راح يخرج معه ضيق في التنفس، كيتنفس يصفر الجهاز التنفسي نتاعو، يكون فيه زفير، ربما يكون تقيؤ، ربما يكونوا آلام في العضلات، ولا صداع، ولا في هذه الحالات كامل لازم استشارة الطبيب. وكيكون سعال يعني خفيف نهار الاول ولا الثاني، معليش يعطيو له حوايج، لان في اغلب الاحيان يكون زكام بسيط، ولا سيما في المرحله هذه. و لازم نحاذروا على الطفل تاعنا من البرد من الحاجه البارده بزاف، لانه راح ياثر عليه اكثر. صحيح، خاصة خلال هذه الفترة. لكن دكتور، لدي سؤال آخر دائما في هذا الموضوع، موضوع السعال المنتشر كثيرا عند فئة الأطفال. في بعض الأحيان قد تلجأ الأمهات إلى مجابهة أو الوقاية من أعراض السعال عند الأطفال باستخدام المشروبات الدافئة في البيت، أو باستخدام ربما بعض المشروبات المتعارف عليها أنها تقي من أعراض السعال كالعسل مثلا أو غيرها. ربما هذه العلاجات التقليدية هل لها فوائد على لصحة الأطفال، أو ربما يمكن أن تكون لها أيضا آثار جانبية؟ هي العلاجات التقليدية أنا دائما ذكرت الشيء هذا، كي تكون عند إنسان اللي عنده تجربة ويعرف لها مليحة مفيدة.
ولكن في بعض الأحيان كان حتى بعض المشعوذين اللي يقول لك شرب هذه ودير هذه ودير هذه. في حالة السعال يعني من باب الوقاية ومن باب العلاج كيف الطفل لازم دائما الأم تنظف له الأنف نتاعو، لأن الإفرازات اللي تكون في الأنف لما تفوت مر الأنف وتهبط الحلق نتاع الطفل، هذا أولا يؤدي إلى سعال بدون مرض. هذه الأولى. الثانية من بين الأشياء اللي نقدروا قبل الاستشارة تاع الطبيب وقبل نلحقوا لدى الأدوية العسل مليح، ولكن ما يمدوش للطفل اللي يكون في عمره أقل من عام، لأنه يقدر يؤدي له إلى أشياء واحدة أخرى. الطفل الكبير تقدر تعطي له مغرفة تاع عسل ما يأثرش، كاين اللي يمدوا مغرفة تاع زيت ما يأثرش. كما قلت الغسل تاع النيف، بعض المشروبات الساخنة لتيزان اللي معروفين ملاح، ولكن الاستشارة تاع الطبيب لازم تكون حاضرة دائما، لأن قدر الإنسان يفوت على ربما حالة خطيرة وإحنا قللنا من الأهمية نتاعها. ما هي أهم النصائح التي يقدمها الأطباء والمختصون في هذه الحالات؟ هي النصائح أولا هي حياة يعني كيفاش نقول أنا متماسكة. الطفل لازم يكون عنده نشاط رياضي، لازم تكون عنده يعني حمية يعني نمط غذائي متماسك وصحي، فيه الفواكه لأن فيها لا فيتامين سي. لا فيتامين سي تحاذر. نظافة اليدين. كي يكون واحد مريض لازم أولا في البيت المريض ما نقدرش نقول يعزل، ولكن مثلا الادوات اللي يستعملها نخليوها له وحده، مثلا المنشفه ولا الادوات نتاع الاكل نخليهم له وحدهم ونغسلوهم بلو جافيل، ونبعدوه شويه على الاخوات والاخوان تاعو. لازم الانسان الطفل اللي يكون مريض بهذه الحاله هذه سورتو كما الزكام ولا الانفلونزا ولا مرض السل ولا هذو امراض اللي يعني فيهم عدوى كبيره، نقدروا نوصلوا حتى ليفيكسيون سكولير، يعني ما يروحش حتى المدرسه مده ايام حتى يتعافى. كما كنت نقول غسل اليدين عده مرات في الايام. كي يكون مريض في البيت كل الاشياء اللي يقدر يعني يلتمسها لازم تنظفها الام، حتى مثلا تاع الباب ولا الحنفيات ولا الاشياء، لان ربما في السعال تاعو ولا في العطس تاعو في يديه يكونوا هذوك الفيروسات. ونعلموا الطفل كي يسعل ولا كي يعطس سواء في منديل ولا في الكف في الذراع تاعو، باش ما يخرجش هذوك الافرازات هذوك اللي يقدروا يؤديوا الى عدوى بالنسبه للاطفال اللي معاه ولا بالنسبه للعائله. ما قد يساهم في انتشار العدوى في الوسط المدرسي. نعم، وهذا ما قد يساهم في انتشار العدوى في الوسط المدرسي. هذا جوستومون هو اللي يساهم ويدير العدوى يعني بصفه كبيره. دونك احنا الاحتياطات يعني نقدروا نقسموهم على زوج. الاحتياطات اولا قبل ما يكون الامر، قبل ما تلحق السعال كما كنت نتكلم انا، نمط غذائي، رياضه باش يصحح الجسم نتاعو ويصحح المناعه نتاعو، و طرق النظافه. وكي يكون وصل للامر يعني كاين السعال كما كنت نحكي، لازم الاشياء هذو اللي يلمسها ولا اللي قدامه اولا هو يحاول باش ما ينشرش هذا الامراض اللي راهي عنده، وكل الاشياء اللي وسمها نخليوها له ليه باش ما يلمسوهاش الاطفال الاخرين ولا في العائله.
نعم، شكرا لك دكتور موسى قوادر، طبيب عام مختص في الصحة العمومية. شكرا لك. إذا هذه هي أهم التدابير والاحتياطات الوقائية الواجب اتخاذها للوقاية من مشاكل المتعلقة بالسعال عند الأطفال. شكرا لك. العفو، إن شاء الله برك تكون تفيد المجتمع. إن شاء الله. شكرا دكتور. العفو. إذا مشاهدينا